السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن متى التقديم على القرعة الأمريكية لسنة 2026. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن نحن على أبواب اقتراب نهاية السنة المالية بالولايات المتحدة الأمريكية، وبالطبع تاليها التقديم على القرعة الأمريكية مباشرة. إذن بالنسبة للإخوة والأخوات الذين هم مهتمون بالقرعة الأمريكية ولديهم تساؤل عن متى التسجيل في الديفي 26، وكذلك هناك تساؤل مهم عن الشروط المطلوبة التي لازم أن تتوفر في الذي يريد التقديم عليها. أولا نبدأ بالإجابة على السؤال الأول، والذي يتعلق بالتقديم والتسجيل في القرعة الأمريكية لسنة 2026. هنا نؤكد بأن التاريخ هو 4 من أكتوبر المقبل من سنة 2024، بالطبع على حسب التوقيت للولايات المتحدة الأمريكية، أي 12 ظهرا. وللتأكيد التسجيل في القرعة الأمريكية لسنة 2026 يظل ساريا للمفعول، أي مستمرا، إلى أن نصل إلى نهاية التقديم على الديفي 26 بتاريخ 7 من نوفمبر المقبل من سنة 2024. إذا أردنا أن نحسب المدة التي يتم فيها التقديم والتسجيل على القرعة الأمريكية لسنة 2026 هي قليلة، أسابيع محسوبة من أكتوبر إلى نوفمبر من سنة 2024. ويجب على كل من يهمهم الأمر ويريد التسجيل في الديفي 26 أن تغتنموا الفرصة للتسجيل في الوقت المحدد بدون أنه تتأخروا، وهذه فرصة مواسية لكم، لأنه في حالة وصلنا لتاريخ نهاية التسجيل في القرعة الأمريكية لسنة 2026 فلا يمكن للذي يريد التقديم عليها أن يقدم ما بعد نهاية الوقت المحدد لنهاية التسجيل في القرعة الأمريكية. إذن الوقت هو مرتبط بين قوسين من 4 من أكتوبر إلى أن نصل إلى 7 من نوفمبر. إذن هذه الأسابيع هي مخولة لكم للتقديم على القرعة الأمريكية. بالطبع هي فرصة مواسية لازم اغتنامها في الوقت المناسب، ولازم أنكم لا تتأخروا في التسجيل على القرعة الأمريكية، لأنه تظل فرصة العمر، وإن ضاعت منكم فلازم أنكم تنتظروا السنة المقبلة لكي تقدموا على القرعة الأمريكية من جديد. إذن وضحنا لكم التاريخ المحدد للتقديم على القرعة والتاريخ المحدد لنهاية التقديم على القرعة الأمريكية لسنة 2026 لكي ننتقل معكم إلى نقاط مهمة أخرى لازم أن تلتفتوا وتنتبهوا لها لأجل التقديم على ديفي 26 بخير وسلام، بدون عرقلة، بدون مشكل. وسوف يطرح التساؤل: هل التسجيل في القرعة الأمريكية مجاني، أم أنه نقوم بأداء واجب على التسجيل في القرعة الأمريكية؟ إذن هنا للتأكيد التقديم على القرعة الأمريكية هو مجاني، ولكن في حالة أنك أو أنك لا تعرفون كيفية التقديم على القرعة الأمريكية، فممكن لكم في هذه الحالة أن تلجأوا إلى صاحب نادي إنترنت أو مكتب متخصص في هذه الإجراءات، أو تستعينوا بصديق أو قريب لكم من العائلة. هنا نؤكد في حالة مثلا لجأتم إلى نادي إنترنت أو مكتب متخصص في هذا الإجراء، فسوف يطلب منكم مبلغ رمزي
أو واجب سوف تقومون بأدائه إلى الذي سوف يؤدي لكم هذه الخدمة. وبالطبع الواجب هو مبلغ رمزي ليس بالكثير، وإن شاء الله سوف يسهل عليكم التقديم على القرعة الأمريكية بخير وسلام، بدون أخطاء، بدون مشكل. إذا أكدنا عليكم بأنه في حالة لا تعرفون ماذا تفعلون، أي التقديم على القرعة الأمريكية، فممكن أن تستعينوا يعني بصاحب نادي انترنت أو مكتب متخصص، أو تستعينوا بصديق لكم يعني مقرب، أو شخص مقرب لكم من العائلة، وإن شاء الله أموركم تمام، ليس هناك من مشكل. وعلى العموم التقديم على القرعة الأمريكية هو مجاني، إلا في حالة أننا لم نستطع يعني أو ليس لدينا دراية أو معرفة في التقديم على القرعة الأمريكية. إذا بعدما وضحنا لكم نقاط مهمة عن الأشخاص الذين يريدون التقديم على القرعة وليس لديهم المعرفة عن كيفية التقديم، فهنا ننتقل إلى الذين يعرفون التسجيل وكيفية التقديم على القرعة الأمريكية. هنا نؤكد ممكن أن تقدموا لوحدكم، ليس هناك من مشكل، وهذا مخول لكم. وسوف يطرح التساؤل عن الموقع الذي نقدم عن طريقه في القرعة الأمريكية لسنة 2026. بالطبع سوف أقوم بكتابته لكم عبر الفيديو، وكذلك نؤكد على كل من يريد التقديم على القرعة الأمريكية لسنة 2026 التسجيل يتم مرة واحدة يكفي. للتأكيد الحذر، التسجيل هو مرة واحدة يكفي عبر الموقع، وننصح بعدم التكرار والتلاعب في التسجيل عبر الموقع مرات ومرات، لأنه في حالة أنه بالطبع وجد بأنكم تتلاعبوا وقمتم بالتسجيل متكرر، فسوف يلغى طلب تقديمكم على القرعة الأمريكية لسنة 2026، وسوف ترفض تماما في التقديم على القرعة الأمريكية يعني في السنوات المقبلة، لأنه هذا يعتبر خرقا لقانون التقديم على القرعة الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة بالطبع، لكي تكونوا على بينة من أمركم، ولكي تعرفوا ما لكم وما عليكم، ولكي تعرفوا المطلوب منكم. ننتقل بكم إلى التساؤل المهم عن الشروط التي لازم أن تتوفر في المقدم على القرعة الأمريكية. أولا نبدأ بالشرط الأساسي والمهم، وهو أن نجد عمر المقدم على القرعة الأمريكية 18 سنة وما فوق. أما الذي عمره أقل من 18 سنة فهو غير مسموح له بالتقديم على القرعة الأمريكية. نؤكد من جديد، العمر المسموح للتقديم في القرعة الأمريكية 18 سنة وما فوق. بالنسبة للعمر ما فوق 18 سنة فهو غير محدد، سواء كان عمرك 30 سنة، 40 سنة، 50 سنة وما فوق، ليس بالإشكال. الإشكال متى؟ عندما نجد عمر يعني الذي يريد التقديم على القرعة الأمريكية أقل من 18 سنة، لأنه يعتبر قاصرا ولا زال لم يبلغ أو يبلغ يعني السن القانوني التقديم على القرعة الأمريكية. ننتقل كذلك إلى البطاقة التي تخص يعني المقدم على القرعة الأمريكية، صالحة أو سارية التاريخ، وهنا نؤكد على البطاقة الوطنية. كذلك هناك يعني شرط أساسي ومهم، وهو لازم أن نجد المقدم على القرعة الأمريكية يتوفر على شهادة بكالوريا أو ما يعادلها. بالطبع نجد بأن هذا المقدم على القرعة قد درس 12 سنة، أو مثلا لديه بكالوريا حرة، أو مثلا في حالة ليس لديه بكالوريا ممكن أن نجد معه مهنة مقبولة، خبرة 2 في ال5 السنوات الأخيرة. بالطبع سبق أنني وضحت عبر القناة المهن التي هي مقبولة في التسجيل على القرعة الأمريكية. ممكن أن تقوموا للعودة إلى هذه البرامج وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. ليست أيتها مهنة هي مقبولة في التقديم على القرعة الأمريكية، بل هناك مهن مجدولة لدى وزارة الخارجية الأمريكية هي التي تقبل
في التقديم على القرعة الأمريكية. أما مهن التي هي غير مجدولة فهي غير مقبولة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ننتقل كذلك إلى شرط آخر مهم مطلوب في التقديم على القرعة الأمريكية، وهو مؤكد لازم أن نجد المقدم على DV 26 أنه خالي من أيتها سوابق جنائية أو عدلية، أي أننا نؤكد في حالة أن هذا المقدم على القرعة الأمريكية سبق له أن سجن أو أنه خالق قانون هجرة أو قانون جرم اقترفه سواء في بلده أو في بلد آخر، فهذا سوف يشكل عليه مشكل، وبالطبع هو غير مقبول ولو أننا مثلا نقدم أو نكذب فآخر مرحلة أي نقطة الفصل والحسم يوم الموعد والمقابلة بالطبع سوف يتضح أمام ضابط الهجرة كل صغيرة وكبيرة تتعلق بملف المعني بالتقديم على القرعة الأمريكية، لأنه سوف تطلب منكم يوم الموعد والمقابلة. وبالطبع هذه الشهادة نطلبها من المحكمة، وبالطبع المحكمة سوف توضح كل ما هو صغير وكبير يتعلق بالمعني بملفه. إذن في حالة أنه أنت خالقت قانونا سابقا فسوف نجده في هذه الوثيقة، أي وثيقة أو شهادة السجل العدلي. وبالطبع في حالة وجود خرق أو لديك سوابق جنائية أو عدلية بهذه الشهادة سوف ترفض لكم التأشيرة لا محال. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. كذلك نؤكد على شرط كذلك مهم، لازم أن يقدم هذا الشخص على القرعة الأمريكية بصورة مقبولة، وبالطبع هناك صورة لازم أن نجدها تتوفر على جميع المعايير المقبولة والمطلوبة في التسجيل على القرعة الأمريكية لسنة 2026. وسبق لي أن وضحت معلومات مهمة عن الصورة المقبولة للتسجيل في القرعة الأمريكية، وهذا بالطبع عبر القناة. ممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذه البرامج وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر، لأنه لا تقبل منكم صورة متوفرة فيها جميع المعايير المطلوبة في التقديم على القرعة الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. هناك تساؤل قد يطرح من طرف بعض الإخوة الذين هم متزوجين لديهم أبناء، والذين هم مطلقين، والذي هو عازب. هنا نؤكد نقطة مهمة: سواء كنت عازبا أو متزوجا أو مطلق أو متزوج لديك أبناء أو أطفال، فمخول لكم التقديم على القرعة الأمريكية، ليس هناك من مشكل، ومسموح لكم التقديم على الDV 26. ونؤكد شرط أن تتوفر فيكم الشروط السالف ذكرها لكم في البرنامج قبل قليل. ونؤكد على الذين هم متزوجين، في حالة مثلا لديكم أبناء أعمارهم تفوق 21 سنة فهؤلاء غير معنيون معكم في التقديم على القرعة الأمريكية. بالطبع لن يتحصلوا معكم على الفيزا في حالة أنكم فزتم بها وأتممتم إجراءاتكم إلى الأخير. من هم المسموح لهم كأبناء أن يتحصلوا معكم على فيزا القرعة الأمريكية في حالة إتمام إجراءات إلى الأخير؟ الذين أعمارهم تقل عن 21 سنة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، وهذا القانون يظل قانونا صارما موضوعا من طرف وزارة الخارجية الأمريكية، والذي يتعلق بالهجرة عن طريق القرعة الأمريكية. وأكيد هذا القانون هو معمول به وساري المفعول منذ سنوات فارطة على المتزوجين الذين لديهم أبناء. الأبناء الذين أعمارهم تقل عن 21 سنة مشمولين مع التقديم مع آبائهم، ممكن الحصول على الفيزا. أما الأبناء الذين أعمارهم تفوق 21 سنة فهؤلاء غير مسموح لهم في حالة الأب أو الأم أتمموا الإجراءات الحصول مع آبائهم على فيزا القرعة الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ونؤكد بأنه الولايات المتحدة الأمريكية تقوم بمنح 55,000 تأشيرة سنويا للبلدان المؤهل مواطنوها للحصول على الفيزا. وبالطبع الحصول على فيزا القرعة الأمريكية تخول للمهاجر في حالة أتمم
إجراءاته إلى الأخير بخير وسلام، فإن تحصل على الفيزا فبعدها مباشرة عندما سوف يدخل إلى الولايات المتحدة الأمريكية سوف يتحصل على الإقامة الدائمة والتي تعنى بالجرين كارد. وكذلك لازم أن نضع في الحسبان بأنه اختيار الفائزين يعني في القارات جميعها، سواء قارة إفريقيا، آسيا، أوروبا، أمريكا الشمالية الجنوبية، هنا نؤكد بأن اختيار الفائزين يتم عبر الكمبيوتر، لأنه هذا للتصحيح، لأنه هناك بعض الإخوة والأخوات ربما لديهم يعني فكرة أخرى، أو أنهم مفاهيم خاطئة عن كيفية بالطبع اختيار يعني الفائزين بالقرعة الأمريكية. نؤكد عندما تقومون بالتقديم على القرعة الأمريكية بالطبع هنا ضعوا في الحسبان اختيار الفائزين يتم عن طريق الحاسوب أو الكمبيوتر، ليس عن طريق الاقتراع. أي أنه مثلا نفرض أنك قد أرسلت رسالة، فهنا أنت أرسلت بالطبع عبر الموقع التابع لوزارة الخارجية الأمريكية، وبالطبع هنا الاسم يختار عبر الحاسوب أو الكمبيوتر كما سبق الذكر، ليس بطريقة أخرى. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا للتأكيد هناك برامج إن شاء الله سوف تأتي متتالية يعني بحلقات إن شاء الله. سوف نتابع معكم مسار تقديمكم على القرعة الأمريكية، وسوف نتابع معكم إن شاء الله مستقبل النتائج عبر القناة، وإن شاء الله أعدكم بأنني معكم دوما في القناة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق كأسئلة، وإن شاء الله سوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر لكل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.